نسمي الله ونصلي على المصطفى صلى الله عليه وسلم. النهاردة حبايبي الفيديو بتاعنا عن سلطة الرنجة. عملنا منها 3 أنواع، نوع سلطة بس، ونوع تاني سلطة بالمايونيز، ونوع تالت سلطة بالطحينة. لو عجبك الفيديو أتمنى منك الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليوصلك كل جديد، وتسيبيلي تعليق حلو منك بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يلا بينا حبيبتي نبدأ الفيديو. عندنا رنجة مخلية هنا هي انا كنت جبتها وخليتها، في فلفل، طماطم، طحينة، خيار، وفي اضافة جميلة قوي اللي هو النعناع الاخضر. قطعت الرنجة كده زي ما انتم شايفين. هو المفروض يكون فيه بصل، بس احنا في الفطار يوم الجمعة ما بنفطرش اي حاجة فيها بصل. جبت طبق كبير نزلت فيه الطماطم، الفلفل، خيار، والرنجة المقطعة. قلبتهم كويس جدا، قلبت كل المكونات مع بعضها. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، عدد الملائكة وتسبيحاتها وعدد ما يكون. خلاص كده، خلاص قلبتها كلها على بعضها. باقي آخر إضافة اللي هي ورق النعناع الأخضر، ده بقى بيوديها في حتة تانية خالص. تبارك الله ولا قوة إلا بالله. خلاص كده، خلصت التقليب بتاعها، وهبدأ بقى أفضيها في الأطباق. حطيت عليها زيت، رشة زيت كده، اول نوع معانا بالطحينة، نزلت عليها بالطحينة، قلبتها كويس زي ما انتم شايفين كده، وهنزلها في الطبق بتاع التقديم. استغفرك ربي واتوب اليك، ولا حول ولا قوة الا بك، وصلى اللهم وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. دي كده اول طبق عندنا. الطبق التاني هنبدأ فيه الرنجة بالمايونيز. نزلنا سلطة الرنجة كده في الطبق، وهننزل عليها بمايونيز. تبارك الله ولا قوة إلا بالله. اذكروا الله يا حبايبي، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. كده قلبت المايونيز مع السلطة بتاعت الرنجة. وبكده خلصنا. دي سلطة الطحينة بالرنجة والمايونيز بالرنجة، واخر حاجة سلطة رنجة بس من غير اي حاجة، عشان في ناس معانا ما بتاكلش المايونيز والطحينة على الرنجة. اتمنى الفيديو يعجبكم. لو عجبك الفيديو حبيبتي ما تنسنيش باللايك والاشتراك في القناة وكومنت كده جميل منك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وده كان فطارنا يوم الجمعة. أترككم في رعاية الله. إلى اللقاء
في الفيديو القادم إن شاء الله. أشوفكم على خير.